بسم الله الرحمن الرحيم. يا مفرج يا ناصر يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات، يا ودود يا محمود يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات، يا بديع يا رفيع يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات، يا طاهر يا مطهر يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات، يا كبير يا متكبر يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات، يا قادر يا مقتدر يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات، يا فتاح يا نفاح يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات، يا باعث يا وارث يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات، يا طالب يا غالب يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات، يا أواب يا وهاب يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات، يا أواب يا وهاب يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات، يا مدرك يا مهلك يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا، إن مع العسر يسرا، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع
تنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء اقض عني ديني اللهم يا فارج الهم ومنفس الغم ومذهب الأحزان ومجيب دعوة المضطرين يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما أنت رجائي ورحمن كل شيء فارحمني رحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك وتقضي بها عني الدين كله يا مفرج يا ناصر يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات يا ودود يا محمود يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات يا بديع يا رفيع يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات يا طاهر يا مطهر يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات يا كبير يا متكبر يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات يا قادر يا مقتدر يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات يا فتاح يا نفاح يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات يا باعث يا وارث يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات يا طالب يا غالب يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات يا أواب يا وهاب يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات يا أواب يا وهاب يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات يا مدرك يا مهلك يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد
ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا إن مع العسر يسرا ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء اقض عني ديني اللهم يا فارج الهم ومنفس الغم ومذهب الأحزان ومجيب دعوة المضطرين يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما أنت رجائي ورحمن كل شيء فارحمني رحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك وتقضي بها عني الدين كله